هو l'enregistrement de ça. Donc, je vais partager avec le bureau. Voilà. وغنمشيو لهادوك لي زيكزارسيس ديالنا اللي كنت عطيت. نحاولوا ندوزو عليهم فيت في. هي لا سيونس الاولى نحاولوا نصحهم فيت في. دونك انا كيفاش كيتخدموا هاد لي زيكزارسيس؟ اول حاجه كتكليكيو على هاد الفيشي بي دي اف لي باس. فوالا كليكينا عليه وغنمشيو نهبطو هادي بعدا وغنمشيو هنايا نبداو من هنايا. شوفوا اش كيقول لينا. قال لنا غير سيليكسيوني لي سيلول. عطينا 4 لي ميثود راه كنا شفناهم في الكور. سيليكسيوني لي سيلول 4 لي ميثود. شنو فيه عاوتاني؟ فيه سيليكسيوني لي لين، سيليكسيوني ان طابلو. دونك انا عندنا ديفيرونت مانيير دو سيليكسيون. ابليكي كولور دو بوليس. هادشي كله ساهل نحاولو ندوزو عليه غابيدمون. دونك نبدا من هنا. فوالا نهبط هنا فوالا. قال لك سيليكسيوني لي سيلول ميثود 1 mettre en caractère gras. دونك هنا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحلو بعدا ليكزارسيس 1. قال لنا حلو الدوكيمون اكزارسيس 1. اكزارسيس 1 راه حاطو لكم في الدوسي. دونك كتجي كتحل هاد اكزارسيس 1 ولا غتخدم عليه باش ما نبقاوش نضيعوا الوقت في ديك لو رومبليساج ديال لي دوني. وهذا حنا نخدمو بهاد لي فيشي ديجا واجدين مزيان. دونك قال لنا فوالا سيليكسيوني لي سيلول بي 4 ا بي 8. كتجي هنايا كتشوف شكون هي بي 4. ها بي، ها لا كولون 4 هي هادي، حتى البي 8 هي هادي بي 8. دونك كاينه هاد الطريقه وكاينه الطريقه اخرى. كتكليكي هنا وتكليكي على شيفت وتكليكي هنايا ها هو كيسيليكسيونيهم عاوتاني. شنو داير لينا هنايا؟ قال لك ديرهم لينا اونغرا. فوالا باش يولي عندنا هذا هو الريزولطا. صافي كنجيو هنايا كنديرهم اونغرا. فوالا نكملو. كتهبط سيليكسيوني لي سيلول ميثود 2. قال لنا هي هذيك اللي وريتكم درناها بشيفت. غنديرو هنا نطبقوها. غنكليكي دابا هنا وغنكليكي على شيفت وغندير هادشي عاوتاني اونغرا. هاي لا دوزيام ميثود طبقناها على لوطخ لين. نكملو. سيليكسيوني سيلول ميثود 3. قال لنا لو بوينتور دو لا سوري ريبريزونت هذا. utiliser les touches CTRL SHIFT plus fin. Donc, vous allez sélectionner les cellules de C5 à G9. فين هي C5؟ ها C5 ها كتشوف C كتقاطع مع 5 حتى ل G9. قال لنا دير كونترول شيفت بلس فان. راه في الكلافي كاينه لا لا توش سميتها فان كتبين فيها اف ان. غتبين عندنا هنايا. بون قال لك كليكي سور سي 5 مانتوني شيفت. هذا ها هي سي 5. فين هي سي 5؟ كليكي هنايا بقى مكليكي على شيفت et appuyez sur les touches CTRL pour puis lâcher les touches. Les cellules sélectionnées sont encadrées par la bordure. نديرو هنايا بقى لك كليكي على شيفت نديرو كونترول فان. فوالا هي عطاتنا هذا سيليكسيونات لينا هادشي. ولا دير غير شيفت نتا اش غدير بلا ما يعنكش كوماند كليكي هنا ودير شيفت وكليكي هنايا. فوالا كيسيليكسيوني لك هذاك الطابلو. دونك هادي ساهل كاع من هادي اللي وراونا هنايا. مزيان. اش قالنا نديرو؟ غنابليكيو عليها هذاك الفورما مونيتير. غنجيو هنايا ونديرو لا مونيتير. سوا تجي هنايا وتقول لا مونيتير باش غنخدمو حنايا على العملات. هما داروها بالاورو انا درتها بالدرهم. بغيتي تبدلها غنجي هنايا وندير حتى انا الاورو بحال كيف داروا هما. راه داروا الاورو مزيان. نكملو. سيليكسيوني لي سيلول ميثود 4. دونك هنا شنو دار؟ utiliser la touche du clavier contrôle utiliser maintenant. كليكي سور سي سي هنايا بقاو كليكين على شيفت كيعزلو كيلكو سيلول. دونك 18000 كتكليكي هنايا. وشنو عزلو عاوتاني 23000. كنكليكي على كونترول وكنكليكي ماشي شيفت. كتكليكي على 18000 كتكليكي على كونترول وكتعزل 23000. كتكليكي على كونترول وكتعزل هادي. كتكليكي على كونترول كتعزل هادي باش نحاول نكون فحالهم. كنكليكي على كونترول 20000 وهذا كونترول 26. كونترول 10000 مثلا. واش قال لنا ديرو؟ فوالا هو سيليكسيوناهم. نحاولوا نابليكيو عليهم شي حاجه. نقدر نلونهم باش يبان لكم راه تسيليكسيونا. وانا غنزيد هادي من راسي وغنلونهم لكم كوم كوا راه جي سيليكسيوني دي سيلول سيباري. راه شفنا هادشي. دابا سيليكسيوني دي كولون. كتهبط هنايا
سيليكسيوني لي كولون من السي حتى للجي. فوالا باش غنابليكيو عليهم لا لارجور اللي بغاو هما. دونك مناش قالوا لنا من السي حتى للجي، كتحط هنايا كتبان لك هذيك لا فلاش كحله وكتجر. فوالا ديك الساعه كتحدد لا لارجور اللي بغيتي. ملي كتبان لك بحال هكا كتجردي بحال هكا، كتولي ديك لا لارجور ابليكي عليهم كاملين قد قد. بغيتي تصغرها عاوتاني كتصغري وحده كيصغروا قد قد. بون هاد لي ديز وقتاش كيبانوا مني لا لارجور ديال لا كولون ما كتكونش كافيه باش تبين لنا لي دوني. دونك اش غنديرو حنا غنكبروها شويه وها هما غيولي يبانوا لينا لي دوني ديالنا. يعني ماشي شي ايرور ولا شي حاجه. هانتوما الا صغرت انا لا كولون كيولي يبانوا ليا غير دياز، ما كيبانوش ليا لي دوني ديالي. كاينه واحد الطريقه اخرى بغيتي تجيب تجيب العرض ديال ديك لا كولون قدو قد ديك الداتا. كتجي هنايا وكديري دوب كليك. فوالا il définit لا لارجور ديالها دو تيل مانيير يلاه تكون قد هادوك لي دوني. بغيتي تكبر راه كدير لها بحال هكا هي غتكبر فيهم كاملين. دونك هنا لاستيس شنو هي تسيليكسيوني بعدا لي كولون كاملين. عاد كتبدا تبدل غير وحده، هذيك لا لارجور كو فوزالي ديفيني غتابليكا على الاخرين كاملين. دونك نبدلو هادي شويه صافي مزيان. شنو عندي هنا عاوتاني سيليكسيوني لي لين حتى هي نفس الطريقه، وغنبدلو ليهم لاوتور ديالهم. غنجيو هنايا غنسيليكسيونيو لي لين مناش بغاو هما بغاو من هادي مثلا. كتحط عاوتاني هاد لافليش كحله هنا وكتهبطها بحال هكا، و ايتي موديفي لا لارجور ديال وحده كيتموديفا ديال الاخرين كاملين. بون حنا حتى ديك برودوي نديروها معاهم، انا غنعاودها ندير هادي معاهم. فوالا ونموديفي هاد برودوي وها هما ولا كلشي مزيان. عندهم لا ميم لارجور وعندهم لا ميم اوتور. ديك الساعه انت شوف كيفاش لا لارجور كو فولي ديفينير نتوما شوفوا كيفاش غديروا لها. نكملوا سيليكسيوني ان طابلو. قالك دابا هنا واش غنحلوا اكزرسيس جديد ولا لا. البوينتور دو لا سوري هذا كونترول اس بلس étoile. Sélectionnez rapidement un tableau. Vous allez sélectionner tout le tableau. نكليكيو على بي 4 ونديرو كونترول étoile. نكليكيو على بي 4 ونديرو كونترول نجمه. فوالا هو سيليكسيون لنا الطابلو كامل. عاوتاني هذه طريقه جديده انا غنعاودها. كليكيت هنايا على البدايه ديال الطابلو درت كونترول ايطوال سيليكسيون لينا لو طابلو كامل. دونك دابا غنمشيو لونغلي بوليس، غنمشيو لي بوردور وغنحاولوا نعزلوا شي بوردور اللي بغينا. هما داروا اوكين بوردور، حنا نديروا اوكين بوردور حتى حنايا. يعني بغينا نحيدوا كاع دوك لي بوردور. شو دابا كيولا ما بقاو كاع عنده لي بوردور. بغيتي دير شي بوردور اخرى عاد تكليكي هنا كونترول ايطوال اي فو ديفينيسي واحد لا بوردور مثلا اللي فيها اللي بيان اونكادري، غيولي الطابلو بحال هكا بيان اونكادري على حسب شنو بغيتو. اليني فيرتيكالمون دون لي سيلول. اليني فيرتيكالمون ها نتوما هنا غنلعبوا على هذا الشيء. ديجا كنا شفناه في الوورد وفي لا سيونس ديغنيير. بغينا هاد لو كونتوني يولي الينيي فيرتيكالمون اوريزونتالمون. غنجي هنايا باش نربح الوقت كونترول ايطوال وغنجي نكليكي على هادي ونكليكي على هادي. فوالا كلشي تسونطرا كلشي ولا الينيي. فوالا هادشي ولا مزيان. دابا نكمل. fusionner et centrer plusieurs cellules. Voilà pour centrer plusieurs cellules. هما بغاو دابا هادي ديال هاد لو تيتر هذا. لاحظوا هاد السيلول هادي السيلول هادي السيلول شنو بغينا نديرهم كاملين في سيلول وحده. غنسيليكسيوني هاد السطر كامل يا اما بالطريقه يا اما بالطريقه اللي قرينا. كليكي هنايا وكليكي على شيفت وغدير فيزيوني اي سونتري كتولي عندك سيلول وحده. فوالا مزيان. من بعد هما داروها اونغرا. نكمل معاهم باش ما نسبقهمش. هما غاديين اونغرا. هادشي كله باش كنوريكم بلي لي تي بي ساهلين يتخدموا. فوالا دونك سالاو مع هذا اكزرسيس دونك لي سيليكسيون دو. فوالا هذا ريجيون سود صافي غيشدو هادي غيكبروا لها شويه هنا لا لارجور وغيديروا اونغرا و الي ديجا اليني. نقدروا كاع نزيدوا لها في لابوليس وهي ولا عندنا نوفا ميديا ريزولتا تريمستريال اكسيتيرا. دابا اش قلنا سيرو سيليكسيون دو. هي هادي سيليكسيون دو باش نعاودو نخدموا عليها. دونك هنا في السيليكسيون دو ما غيعطيوناش الديتاي، غيعطيك غير هذا وغيقول لك ردوا لينا بحال هذا. دونك هذا جيسبر تكونوا نتوما خدمتوا وراه عطيكم حتى الكوريجي. دونك نفس الطريقه نزربوا عليه. غنجيو هنايا شيفت نديرو هذه اونغرا ونجيو هنايا شيفت نديرو هذه اونغرا ونديرو هنا بحال هكا. نسيليكسيونيو لي كولون نكبروا لهم لا لارجور. نسيليكسيونيو لي لين. دابا كنعاود نريزومي لكم. نسيليكسيونيو لي لين نكبروا لهم لا هوتور حتى هما. شنو قالوا لنا اخر.
هادشي خصو يولي مونيتيك. عاوتاني نكليكي هنا، ندير هنا شيفت، نمشي هنا ندير مونيتير، وندير الاورو كعملة. شنو باقي هما باش فايتيننا بالكغا. دونك جونفي اون غرا، و حتى لي فوالا هي هذيك جونفي ان. و ريجيون سود غنسيليكسيوني هادي، غنسيليكسيوني هادشي كامل، هاد لي سيلول كاملين انا غنعاود نسيليكسيونيهم فوالا من هنا حتى لهنا. وغندير فيزيوني اي سونطري، وغنديرو لها اون غرا، وغنكبرو لها لابولي شويه، وحنا تقريبا ولينا فحالهم. والطابلو غنديرو ليه كاروات، فوالا غنجيو هنايا وغنديرو ليه بحال هكا. باش باقيين فايتينا، ما فايتينا بوالو، دابا راه حنا ولينا فحالنا فحالهم. هذاك الشيء اللي تحت دارو اون غرا، هاد لي طو، هاد الطوطال هذا دارو اون غرا، فوالا. وحنا اون فيان دو ريزومي سكيلز اون في ديك لا بارتي الاولى. ابليكي لي كولور دو رومبليساج. لو بوينتور دو لا سوري مشينا تما، شنو خصنا؟ قال لك غنديرو دي رومبليساج. لاندي فين هي هاد لاندي؟ واش هذا شي اكزرسيس واحد اخر؟ Voilà, exercice 2. سالينا مع exercice 1. Donc, je vais arrêter l'enregistrement de l'exercice 1. Très bien, on dit arrêter l'enregistrement.